طيب خلينا كده يا جماعه بس فيديو سريع نتكلم عن شنطه الصيف. تمام، ولا ايس تانك ولا الثلاجات اللي هي بتتعمل فوم ولا الكلام ده كله، اي شنطه، شنطه السفر، اي شنطه. انا يعني محمد كده هات الصوره على الشنطه، اي شنطه. تمام اهي، تمام اهي، تركيب الشنطه من جوه وتجيب فيها دردلين زي دورك كده، واحد هتحط فيه السمك وواحد هتحط فيه ايه، لو معاك عد الشاي، معاك اكل، معاك حاجه هتحطها جوه زي ما انتوا شايفين كده يا جماعه. محدش يكلف نفسه، انت طالع تصطاد اهم حاجه، الحاجه اللي هتحط فيها السمك تكون متداريه من الشمس زي ما انت شايف كده. انت هتروح هتصطاد، هتقعد كام ساعه؟ 5 6 ساعات. تعالى يا محمد بس قرب، 5 6 ساعات معاك ازازه متلج، عبال ما تفك، عبال ما تحل التلج اللي فيها هيكون السمك فريش. اول ما تروح طالما السمك مش معرض للشمس مش هيجرى له حاجه، حتى لو معكش ازازه فيها تلج. تمام يا جماعه، خلاص صديقي.